يهتم ال INFPs في النهاية بفهم معنى الحياة نفسها. كوني INFP أهتم باكتشاف من أنا وما الذي أمثله. هذا أمر بالغ الأهمية بالنسبة لي. أريد دائما معرفة كيف أتناسب مع المخطط الكبير للأشياء. غالبا ما أنجذب إلى العمل الإبداعي أو الإنساني الذي يسمح لي باستكشاف الأسئلة الكبيرة. مرحبا عائلة سيسو سايكو، أهلا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. شكرا جزيلا على دعمكم المستمر. نحن عائلة متكونة أكثر من 9000 صديق وصديقة، كلكم رقي في أفكاركم. الدليل على هذا اجتماعنا كل مرة في نوعية فيديوهات تعليمية. عزيزي المشاهد، ما دمت تشاهدني أتمنى منك دائما محاولة التغيير من نفسك للأفضل والتركيز عليها والتسامح مع ذاتك مهما كان الأمر. هذا سيجعل منك شخصا متوازنا حتما. آسف على المقدمة الطويلة، فلنبدأ. هل تعرف من هم ال INFPs؟ إنهم النوع الأكثر تعاطفا واحتراما للسلام بين شخصيات مايرز بريغز 16. ومع ذلك عندما نتحدث عن الطبيعة البشرية يجب أن ندرك أن كل شخص لديه القدرة أن تكون له شخصية مدمرة في بعض الأحيان. هل يمكن أن يكون لل INFP جانب مظلم؟ وكيف يبدو الجانب المظلم من ال INFPs؟ لسوء الحظ يبدأ الجانب المظلم لل INFPs بمعتقداتهم النقدية التي تتضخم بعد ذلك في العالم الحقيقي. تنتقم ال INFP المدمرة بشدة وبدون أي ندم، كما أنهم يصبحون غير حساسين وغير مبالين بمشاعر الآخرين. عندما يكونون في أفضل حالاتهم فإنهم يكونون متعاطفين ومبدعين وعلى اتصال عميق بمشاعرهم. تكون لديهم بوصلة أخلاقية قوية ويسعون دائما للعيش وفقا لقيمهم. إنهم أصدقاء داعمون وأفراد عائلات يحاولون دائما رؤية الأفضل في الناس. ومع ذلك عندما تكون الشخصية INFP غير صحية فإنها تشعر بخيبة الأمل وقد تنسحب من العالم الخارجي وتمارس العزلة، أو قد تتصرف بطريقة مدمرة. يمكن أن تتحول مثالية هذه الشخصية أيضا إلى سخرية وقد تصبح قيمتها غير مرنة. يمكن أن تكون الجوانب المظلمة للشخصية INFP فريدة من نوعها لتجاربهم واستكشافاتهم في العالم، ولكن إذا تحولت ال INFP إلى جانبها المظلم فهناك حتما قصة مقلقة خلفها. الآن أعزائي المشاهدين سنرى الجانب المظلم من الشخصية INFP. أولا، الأنانية والتركيز على الذات. إنه شيء لم أكن أرغب في الاعتراف به لكم. أنانية من؟ أنا؟ بالطبع أنا أنكر ذلك. الجميع يراني كشخص لطيف، ولكن بقدر ما نريد إنكار ذلك فإن الوظيفة المعرفية الأساسية لل INFP هي الشعور الانطوائي، مما يعني أن لدينا ارتباطات قوية بأخلاقنا ومثلنا. نريد تصفية كل شيء من خلال معاييرنا الخاصة، وهذه هي البداية الدقيقة للأنانية التي يتميز بها ال INFP. في المقابل لا يرفض ال INFPs المتفائلون الطلبات أبدا، يأخذون الطلبات لتجنب الإساءة لأي شخص. ولكن عندما يبدأ ال INFPs باحتضان الحب لأنفسهم فإنهم يبدأون في إبعاد أنفسهم حتى لا يتمكن الناس من إخبارهم بما يجب عليهم فعله. تكره الشخصية INFP التعرض لسوء المعاملة، لذا فقد تتخلى عن أي شخص يفعل ذلك. ثانيا، الهوس بالمثالية. نحن نحلم في أحلام اليقظة ونعيد تشغيل السيناريوهات ونناقش المونولوج الخاص بنا. أصحاب الشخصية INFP مثاليون، ومع ذلك فإن بعض ال INFPs يأخذون المثالية إلى حد بعيد لدرجة أنهم يخلطون بين الحياة الواقعية والخيال. نتيجة لذلك يرى ال INFPs الواقع بعيدا جدا عما يجعله مثاليا. ثالثا، الدعوة إلى المثالية الخاطئة. لقد كنت حذرا حقا بشأن ما يجب أن أؤمن به هذه الأيام. لقد وجدت نظام معتقداتي يتغير بمعدل سريع. إنه أمر خطير عندما لا يدرك ال INFPs ضرر ما يؤمنون به. تقدم ال INFPs الجذابة رؤية قوية. لسوء الحظ إذا تم تغذية ال INFP بمعلومات خاطئة فهذا حرفيا جانب مظلم في نهاية الطريق لكل من يثق في ال INFP. قبل إكمال الفيديو أعزائي المشاهدين، لا تنسوا الإعجاب به، الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد لمشاهدة المزيد من الفيديوهات المرحة والتعليمية. وشكرا. فلنكمل. رابعا، رؤية الناس على أنهم سيئون. نظرا لأن الشخصية INFP تتمسك بأعلى المعايير الأخلاقية بين 16 نوعا من الشخصيات،
لا يستطيع الكثير من الناس الالتزام بها، ومع ذلك يرى ال INFPs الآخرين على أنهم سيئون. يتوخون الحذر في اللقاء الأول. ليس من السهل تكوين صداقات مع ال INFP لأنهم يعتقدون أن هناك مشكلة عندما يقترب الناس منهم. لهذا السبب تحتفظ الشخصية INFP بدائرة صغيرة فقط من الأصدقاء. خامسا، ال INFP غير ناضجة. غالبا ما تكون ال INFP غير ناضجة مثالية للغاية وترتبط بشدة بقيمها الشخصية، ومع ذلك قد لا يكون لديهم فهم واضح لماهية هذه القيم في الواقع. قد يتشبثون بمعتقدات معينة دون أن يعرفوا حقا سبب تصديقهم لها. قد تصبح الشخصية INFP أيضا مركزة على شخص واحد. قد يستثمرون كل وقتهم وطاقتهم في هذا الشيء لاستبعاد كل شيء آخر. هذا يمكن أن يؤدي إلى الإرهاق والاستياء والمرارة. سادسا، ال INFPs في حالة ضغط. عندما يتم الضغط على ال INFPs فإنهم يميلون إلى الانسحاب والاستبطان. لكل من لا يعرف الاستبطان فهو عبارة عن تأمل ذاتي للفرد. قد يجدون صعوبة في اتخاذ القرارات، وقد يترددون في تخمين أنفسهم باستمرار. قد تصبح قيمهم غير مرنة، وقد يواجهون صعوبة في رؤية وجهات النظر الأخرى. خلال هذه الأوقات يشعرون عادة بالمزيد من العاطفة. إذا استمر التوتر أو أصبح شديدا فقد يصبحون مرتبكين ويشعرون بالحاجة إلى أن يكونوا أكثر استباقية وصرامة. عندما يحدث هذا يصبحون أكثر قوة وعدوانية وانتقادا. قد يكون لديهم تحمل منخفض بشكل غير عادي للاضطراب ويشعرون بأنهم غارقون في المهام التي يجب إنهاؤها على الفور. باختصار لكل ما تم ذكره في هذا الفيديو، تعكس الشخصية INFP نفسها في كثير من الأحيان لدرجة أن نظام معتقداتهم يتغير بمعدل سريع. مهما كان شعور ال INFP اليوم فمن المحتمل أن يتغير خلال دقيقة أو يوم أو أسبوع. كما يظهر الجانب المظلم للشخصية INFP ويتراجع من وقت لآخر. عزيزي المشاهد، ماذا تعتقد عن الشخصية INFP؟ بالنسبة لي الشخصية INFP من أجمل الشخصيات، وجانبهم المظلم لا ينقص من قيمتهم ومميزاتهم الفريدة. وعلى الرغم من أننا ك INFPs لدينا نقاط ضعف إلا أننا ما زلنا جيدين. أريد تذكير أعزائي المشاهدين أنني عملت فيديو بالكامل عن الشخصية من نوع INFP، الفرق بين الشخصية INFJ والشخصية INFP، وكذا عن الشخصية ENFP والشخصية INTJ، والمزيد من الفيديوهات الأخرى. إذا كنت مهتم بمعرفة سمات هذه الشخصيات أكثر فسأترك لكم رابط بعض الفيديوهات في الوصف. شكرا جزيلا على كل الإعجابات والتعليقات في الفيديوهات السابقة أعزائي. نود عمل سلسلة للتحدث عن المزيد من الشخصيات وسماتها. لا تبقوا بعيدا وترقبوا المزيد. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب به، الاشتراك وتفعيل زر الجرس في قناة سيسو سايك لمشاهدة المزيد من الفيديوهات المرحة والتعليمية. إذا كنت تريد معرفة المزيد عن شخصيات ال MBTI أتمنى منك الضغط على الفيديو الظاهر على الشاشة. مشاهدة طيبة. سلام.